بص على الكوب دي هنا. ايوه بعرف كل حاجه بعرف. بس يلا ارفعيها هتتحرق. انت واقف ليه؟ انا واقف ليه؟ طب اهي. هنحط شوكولاته. هنحط الاوريو هنا. يلا اشتغل بقى. حاضر اهو. ننزل عليها. يلا حاضر. اصحى بقى يا عم انت تعمليه. اصحى بقى يا عم. ايه ده؟ اتحرقت. يبقى كده اتحرقت. شوية لوتس يا عسل. انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟ ادوق. لا سخنة قوي يا بابا. لا مش سخنة. جامدة. سخنة. لا مش سخنة. ما تخافيش. مش سخنة. جامدة. لازم تجربوها. طلع لنا في الكومنتات بقى.